السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ والنهاردة فيديو جديد من لعبة بيس موبايل عن أفضل خطط بعد التحديث. أول خطة معانا يا شباب هندخل على دريم تيم، بعد كده بيس تيم، بعد كده قارة أوروبا، وبعد كده هننزل للدوري ده. هنختار الدوري ده يا شباب، وهنختار آخر فريق في الدوري ده، هو ده الفريق هنختاره ونرجع للتشكيل. بعد كده هندخل على المدرب تشينج فورميشن ديفولت، وتظهر معانا تشكيلة 3-4-3. هنظبط بس الأماكن كده. دي أول خطة معانا، وأفضل أسلوب له هو البوزيشن جيم. هندخل على الخطة التانية اكسترا يوزر انفورميشن، بعد كده دريم تيم، بيس تيم، بعد كده قارة آسيا، بعد كده الدوري ده. وهننزل للفريق ده يا شباب، هنختار الفريق ده يا شباب، وهنرجع على التشكيل، وهندخل على المدرب تشينج فورميشن ديفولت. وبدي تكون الخطة التانية معانا 4-3-3. ودي أفضل خطة لأسلوب البوزيشن جيم يا شباب. هنغير السي ام اف للاي ام اف عشان نكون وسط هجوم يا شباب، وياريت تحفظوها عندكم عشان دي خطة نادرة جدا ومن أفضل الخطط في وضع البوزيشن جيم. ظبط بس الأماكن. ودي تاني خطة معانا. بعد كده هنروح على الخطة التالتة اكسترا يوزر انفورميشن، بعد كده دريم تيم، بيس تيم، بعد كده هندخل على أفريقيا وناشونال، وهننزل لمنتخب زامبيا. نختار منتخب زامبيا وهنروح للتشكيل، ندخل على المدرب تشينج فورميشن ديفولت. كده دي تكون الخطة التالتة معانا. هنظبط بس الأماكن يا شباب، نظبط الأماكن زي ما انتوا شايفين. دي الخطة التالتة معانا. لو انت بتلعب على المرتدات فالخطة دي هتفيدك جدا. وبعد كده هروح على الخطة الرابعة اكسترا يوزر انفورميشن دريم تيم، بعد كده بيس تيم، بعد كده هندخل على قارة آسيا، بعد كده هندخل على ناشونال، وهنختار منتخب العراق. العراق يا شباب. نروح على التشكيل، ندوس على المدرب تشينج فورميشن ديفولت، بتظهر معانا التشكيلة 3-2-4-1. والخطة دي برضو مفيدة جدا في أسلوب البوزيشن جيم. بعد كده الخطة الخامسة هروح على الإكسترا يوزر انفورميشن دريم تيم، بعد كده بيس تيم، بعد كده هنختار قارة أوروبا، وهننزل على الدوري السويسري. بعد كده هنختار الفريق ده يا شباب ستان. نرجع للتشكيل، ندوس على المدرب تشينج فورميشن ديفولت. الخطة الرابعة هي 4-3-1-2 بشكل مختلف غير الموجودة في التشكيل، هي بتبقى أصلا نازلة مع المدرب. الخطة دي هتفيدك جدا، خطة نادرة. نظبط بس الأماكن. ودي تكون الخطة الرابعة معانا يا شباب. هندخل على الخطة السادسة يا شباب اكسترا يوزر انفورميشن دريم تيم بيس تيم، كده على قارة أوروبا. كده هنزل للدوري التركي. الدوري التركي يا شباب هو ده الدوري التركي، وهنختار نادي فنربخشة، وهنروح على التشكيل، ندخل على المدرب تشينج فورميشن ديفولت. تظهر معانا التشكيلة 4-1-3-2 بشكل مختلف. كان مكان ال AMF ده SS. كده دي تكون التشكيلة السادسة معانا. كده هروح على التشكيلة السابعة اكسترا يوزر انفورميشن دريم تيم بيس تيم. هندوس على أمريكا الشمالية يا شباب، نختار الدوري الأمريكي، هنختار نادي نيويورك. نختار النادي ده يا شباب، ندوس دان، نرجع للتشكيل، ندوس على المدرب تشينج فورميشن ديفولت. وبكده دي تكون التشكيلة السابعة معانا. دي كانت تشكيلة نادي فلامينجو بس اتغيرت بعد التحديث. ظبط بس الأماكن، والمستحسن إنك تخلي مهاجم SS فيهم عشان ننزل نستلم. وبكده نكون خلصنا فيديو النهاردة. وياريت لو عجبك الفيديو تدوس لايك وتشترك في القناة عشان تدعمنا وننزل فيديوهات جديدة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.